شوف، الانسان لو كان ما جاش مضرور ما يجيش لهنا، يبدا مقرف ومهبطينه للسبيطار والناس تستشفى فيه وطالع والهابط يوصل فيه وقدام. هذا هو مضرور. هذا الناس راها تلملو باه يخلص الكرا تاعو هكذا، راه متزوج وعنده ولاد، تلملو 12 مليون باه يخلص، ما عنده لا سكنه لا خدمه. معايا؟ راه مضرور، على ذيك هو جا لهنا وراه هكذا. الحل الوحيد كي راه يقول هذا، شافوا الوالي كي راه يهضر هكذا، هو يجي لينا يهضر معنا بصيغة واحده، صيغة تاع الانفتاح. يشرنا اللي نفتح النوض كي العود، راكم اي مانيش نحوس على حتى اشكال. شرنا اللي نفاتح، دير لي هاك بالنفاتح، النوض كي العود. الشجرة هذه تقول لي يدخل فيها منا نخرج من فيها normal. شرنا اللي قال نفاتح. شيخ، اسمح لي، اسمح لي، كاين سيدات، كاين نساء، اسمع، كاين نساء تبات هناك، فهمني، مرات تبات برا دارها، كل ما متضرره، فهمني، العقل والمنطق، كل مراة ماهيش متضرره من الازمة تاع السكن تبات برا. عجوز في عمرها 70 سنة عندها la tension تبات برا، مش متضرره. والامر راهو فهمني، وراه يتفاقم، راه كل يوم يزيد العدد. شوف، كي نديرو راح نقعدوا غير شهر هنا، يزيدوا كل يوم ربعه، اي ترجع 200 واحد، اي يرجع شهر ومن بعد هما انا ما نحمل حتى واحد مسؤول. المهم المسؤولين تاع البلاد هذو ما يتحملوا مسؤولية. كي ترجع من بعد كسر كيما ورقله، ورا ترجع كيما سوريا، ورا ترجع، راه هما يتحملوا الامر. خاشي عليه تونس راهي ناضت على بنادم زعكوه تاع طابله تاع دخان. ضربته بوليسيه. بكف بوليسيه، خلينا حرق روحه، ناضت تونس. احنا شعب كاع مضروب. انا نقول ما تدريهاش، بالك تنوض مني، مانيش عارف. المهم احنا شنو نطالبوا؟ احنا راهو الامر صحيح وهذو ولاد البلاد. لا، احنا ما قلنا لكمش عطونا دوكي. قال شيخ دايرة استقبلنا، حط dossier منا، حطني انا منه. قال يا اخي تتسهل، السلام عليكم الجراح. قال ما تسهلش ثاني، نقول له السلام عليكم. شيء يدرس لي ملف قدامي. نعطيك مثال.